The U.S. quest to maintain its hegemony and a unilateral international system is stirring up chaos and instability worldwide, according to Syrian experts in recent interviews with Xinhua. Mohammed al-Omari said that, for its own grip on the world, the U.S. is deliberately creating chaos and crises, especially in countries that stand against its hegemony and destructive policies. سعي الولايات المتحدة الأمريكية للحفاظ على هيمنتها وشكل النظام الدولي الأحادي هذا سيدفع الولايات المتحدة الأمريكية نحو افتعال المزيد من الأزمات والحروب في مسعى منها لإغراق الدول الصاعدة أو المناوئة للسياسات الأمريكية نحو هذه الأزمات والحروب وأشغالها في شؤون سواء صراعات على مستوى النظام الإقليمي أو على مستوى النظام الدولي. الولايات المتحدة الأمريكية هي من أكثر المدمرين للنظام الدولي أو أكثر مدمر للنظام الدولي خرقها لميثاق الأمم المتحدة افتعال الحروب وإدارة هذه الحروب التدخل في الشؤون الداخلية للدول. تحدثت الولايات المتحدة الأمريكية عن قواعد وآليات أو النماذج تتعلق بحقوق الإنسان وتتعلق بمكافحة الإرهاب وغيرها من هذه المصطلحات البراقة في حين وجدنا بأن الولايات المتحدة الأمريكية كانت تستخدم هذه المصطلحات لتحقيق مصالحها الذاتية ومصالح توسعها على مستوى النظام الدولي ومستوى توسيع قواعدها العسكرية أو حتى التدخل في الشؤون الداخلية للدول. Meanwhile, Osama Danura, another political observer, warned that more wars and crises would rise around the world if the U.S. policies remained unrestricted. منذ إنشاء الأمم المتحدة كانت الولايات المتحدة الأمريكية هي أكثر الدول التي اخترقت الميثاق والمبادئ وعملت من خارج الشرعية الدولية ممثلة في مجلس الأمن يعني الولايات المتحدة الأمريكية هي أكثر دول العالم قياما بالتدخل العسكري بالاجتياحات بالتدبير للانقلابات العسكرية بالتدخل بالشؤون الداخلية للدول الأخرى فإذا مبدأ عدم التدخل الذي يعتبر من المبادئ التأسيسية لميثاق الأمم المتحدة هو لا تحترمه الولايات المتحدة الأمريكية بالمطلق بمجرد أن تحدث أي أزمة في أي مكان في العالم سوف نجد أن أول من يعطي لنفسه الحق بالتدخل هي الولايات المتحدة أول من ينصب نفسه قيما على الديمقراطية وعلى حقوق الإنسان في العالم بدون أن يكلف بذلك وبدون سند من الشرعية الدولية هي أيضا الولايات المتحدة الأمريكية